السلام عليكم يا جماعة. النهاردة هنعمل ريفيو على جيب مالتي تول او مالتي فانكشن، او يعني في ناس بتسميها سويس نايف، بس اعتقد السويس نايف دي بتطلق على اللي هي التانية، اللي هي سويس، اللي هي السويس ارمي وحاجات زي كده، اللي هي السويسرية اساسا مش دي، بس يعني ماشي. انا هي كانت جاية في علبة كده صفرا، بس انا رميت العلبة عشان باظت، بس الصراحة العلبة كانت تحفة. يعني انا ندمت ان انا رميتها. دي سكرو درايفر فكات، اعتقد دي جميل في كل المقاسات حتى الصغير منه. ماشي. تاني حاجة، اول حاجة تقيلة كويسة، يعني معنى كده انها جود كواليتي وستانلس زي ما انتم شايفين كده. انا عجبني جدا الديزاين بتاعها، شايفين في النور بيعمل ازاي تحفة. الديزاين برضو بتاعها من كل حتة، واو. ايه ده، ايه ده، طب وانتوا زي ما انتوا شايفين كده فيها سوستة ترجعها بدل ما تعلق، لان انا في سويس يعني في مالتي تول ثانية بتعلق زي ما انتوا شايفين مكتوب ستانلس. مش عارف هي هنا ليه متوسخة، ولكن اوكي مش مشكلة، ننضفها. تعالوا نشوف الحاجة اللي جواها، التولز اللي جواها يعني. ايه ده، ثانية واحدة، انا في حاجة جوه عورتني. مش عورتني يعني، حامية جدا. ايوه هي، لا لا لا، دي تحفة. ثانية واحدة بس نفتحها. تمام. أول حاجة يا جماعة، دي تقطع فيها خشب، وعلى فكرة حامية جدا، وبجد بجد أنا ما شفتش كواليتي كده. أحسن كواليتي شفتها في مالتي تول تقريبا دي تصنف أحسن مالتي تول أنا مسكتها قبل كده أو استعملتها. انا هخليها معايا على طول طبعا، دي ما تتعوضش، تحفه. وبرضه يا جماعه هسيب اللينك تحت. عايزين تجيبوها من الامازون، تقريبا مش فاكر بكام، بس ما اعتقد، بس مش هتعدي ال $15، مش هتعدي $15 يعني، فهي احسن، فتحفه. سعرها كمان مناسب جدا بالنسبه للكواليتي بتاعتها، ده كده السعر ده رخيص عليها كمان. مسطره 2 انش 2 انش، ومن ورا تحفه. دي مش عارف ايه هي، ايه هي، بس ماشي. افتح كده دي، افتح دي، وفي هنا ثانية واحدة، دي افتحها بس كده نقفلها. هي بس عشان اول مرة افتحها انا، فايه لسه الحاجة ما خدتش على ايوه. واو، ثانية واحدة كده، واو بجد تحفة. زي ما انتم شايفين تحفة تحفة. انا ما شفتش نايف كده على فكرة يا جدعان. دي برضو طويلة جدا، دي اطول من 2 انش اكيد، اطول من الرولر اللي فوق دي. تمام. انا شايف انها تحفة. والجراب برضو بتاعها تحفة. تعالوا بقى نشوف موضوع لو هي مثلا مفتوحة كده، تعالوا مثلا نشوف موضوع السكرو درايفر ده، نقفل كله. انا تقريبا عندي خبرة عملتها قبل كده واحدة، بس مش في دي، مش نفس النوع، بس تقريبا هي يعني. بس على فكرة بجد انا بحيي اللي عمل الديزاين، وبحيي الكواليتي. انا ما شفتش كواليتي كده اساسا قبل في اي مالتي تول. لا مش عارف، تقيله قوي، مش عايز تطلع ليه، ولكن يمكن عشان اول مره بس. تمام. وطلعت كمان اللي جنبيها، مش مشكله. تقريبا ان احنا بنحط دي كده. ايه ده، دي ماجنت، دي ماجنت تحفه.
ونحطها كده ونشتغل بيها. تحفة يا جدعان. طيب كده احنا جربنا دي، تعالوا نجرب النايف اللي جوه. ايه رأيكم في الموضوع ده؟ هنجربها على ايه مش عارف، بس اعتقد ان احنا ممكن نجربها. هي دي سهلة جدا عليها قوي، سهل عليها جدا انها تقطع اي خشب بسهولة، بسهولة جدا كمان. فانا طبعا مش هحتاج ان انا اجربها، معروفة يعني، دي تحفة، واضح جدا ان هي ممكن تقطع اي خشب.